بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، رفع درجات أهل العلم والإيمان، وأشهد أهل العلم على كلمة التوحيد والفرقان. خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. أحمده سبحانه وتعالى وهو المحمود وحده لا شريك له، وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فهذه هي الحلقة الأولى من حلقات شرح مادة الحديث المستوى الخامس لكلية الشريعة، فنسأل الله علما نافعا وعملا صالحا ورزقا دارا وولدا بارا، ونسأله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا توفيقا وسدادا في القول والعمل، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، وأن نكون ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وإن مما لا شك فيه أن العلم شرف ونور وفضيلة، كما أن الجهل شر وبلاء ورذيلة، وإن العلم النافع مصدر الفضائل وينبوعها، وأن الجهل مكمن الرذائل وبؤرتها. ولذا كان أرفع الناس قدرا وأعظمهم شأنا وأعلاهم منزلة أهل العلم بالله ورسوله. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، فكان من أولى ما يتنافس فيه المتنافسون، وأحرى ما يتسابق إليه المتسابقون، ما كان بسعادة العبد في معاشه ومعاده كفيلا، وعلى طريق هذه السعادة دليلا، وذلك هو العلم النافع والعمل الصالح، اللذان لا سعادة للعبد إلا بهما، ولا نجاة له إلا بالتعلق بسببهما. فمن رزق العلم والعمل فقد فاز وغنم، ومن حرم العلم والعمل فالخير كله حرم. وهما مورد انقسام العباد إلى مرحوم ومحروم، وبهما يتميز البر من الفاجر، والتقي من الغوي، والظالم من المظلوم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ولذا شرف الله أهل العلم فأشهدهم على وحدانيته وتفرده بالعبادة والألوهية، كما قال الحق تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فأهل العلم يسلك الله بهم إلى الجنة أسهل الطرق، ويستغفر لهم أهل السماء والأرض حتى الحيتان في البحر، كما ثبت في الصحيحين من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في البحر. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. فالعلم هو تركة الأنبياء وتراثهم، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، كما قاله صلى الله عليه وسلم. فهو حياة القلوب ونور البصائر وشفاء الصدور ولذة الأرواح وأنس المستوحشين. بالعلم تعرف الشرائع والأحكام، ويتميز الحلال من الحرام. فالعلم إمام والعمل مأموم، وهو
وهو قائد والعمل تابع. مذاكرة العلم تسبيح، والبحث عنه جهاد، وطلبه قربة إلى الله تعالى، وبذله صدقة. ومدارسة العلم تعدل بالصيام والقيام، والحاجة إليه أعظم منها إلى الشراب والطعام. ولما كان كذلك، كان من أوجب الواجبات على العباد معرفة العلم والعمل، والذي به نجاتهم وسعادتهم في الدنيا والآخرة. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى: العلم النافع من هذه العلوم ضبط نصوص الكتاب والسنة وفهم معانيها، والتقيد بالمأثور عن الصحابة والتابعين وتابعيهم. وحينئذ يثمر هذا العلم ثمرته الخاصة به، وهي خشية الله تعالى، كما قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال ابن مسعود: كفى بخشية الله علما. فأصل العلم بالله الذي يوجب خشية الله تعالى ومحبته والقرب منه والأنس به والشوق إليه، ثم يتلوه العلم بأحكام الله وما يحبه ويرضاه من العبد من قول أو عمل أو حال أو اعتقاد. فمن تحقق بهذين العلمين الخشية ومعرفة الأحكام، كان علمه علما نافعا، وحصل له العلم النافع والقلب الخاشع والنفس القانعة والدعاء المسموع. ولا بد من تنبيه هام جدا لطالب العلم، وهو أن العلم ليس مقصودا لذاته ولكن لغيره، فالعمل بالعلم هو الثمرة من العلم والمعرفة. فالعلم بمنزلة الشجرة وثمرته العمل به، فمن علم بما علم أورثه الله تعالى علم ما لم يعلم، كما قال تعالى: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: هتف العلم بالعمل، فإن أجابه وإلا ارتحل. فمن أراد الله به الخير والسعادة والنجاة ورفعة المنزلة في الدنيا والآخرة، وفقه للعلم النافع والعمل الصالح، كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم في الصحيحين من حديث معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال الحافظ ابن رجب: ومفهوم الحديث أن من لم يتفقه في الدين أن يتعلم قواعد الإسلام وما يتصل بها من الفروع فقد حرم الخير، لأن من لم يعرف أمور دينه لا يكون فقيها ولا طالب فقه، فيصح أن يوصف بأنه ما أريد به الخير. وفي ذلك بيان ظاهر لفضل العلماء على سائر الناس، ولفضل التفقه في الدين على سائر العلوم. ولا بد لطالب العلم من آداب وأخلاق يجب عليه أن يتحلى ويتخلق بهذه الآداب. وآكد الآداب الواجبة، بل هو أعظمها على الإطلاق، الإخلاص لله تعالى ومتابعة رسوله صلى الله عليه وسلم. وقد جاء التأكيد على ذلك في آيات وأحاديث كثيرة، بل جمع الله الأمر بذلك، أعني بالإخلاص لله تعالى ومتابعة رسوله صلى الله عليه وسلم، في 3 آيات من كتابه الكريم، في قوله تعالى: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقوله تعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. وقال تعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. وفسر سعيد بن جبير
وغيرهم من المفسرين قوله تعالى أسلم ومحسن بالإخلاص والمتابعة، والآيات في الباب كثيرة جدا. ولذا ابتدأ الإمام البخاري رحمه الله تعالى صحيحه بالحديث العظيم، حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. قال أهل العلم: لم يقصد البخاري رحمه الله تعالى بإيراده سوى بيان حسن نيته فيه في هذا التأليف. ولذا قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: السلف كانوا يستحبون افتتاح الكتب بهذا الحديث تنبيها للطالب على تصحيح النية وإرادة وجه الله تعالى بجميع أعماله البارزة والخفية. والإخلاص لله تعالى هو أعظم موجود وأغنى مفقود. قال يوسف بن الحسين الرازي: أعز شيء في الدنيا الإخلاص، وكم أجتهد في إسقاط الرياء عن قلبي وكأنه ينبت فيه على لون آخر. وقال سهل بن عبد الله التستري: ليس على النفس شيء أشق من الإخلاص، لأنه ليس لها فيها نصيب، ولذا لا يكون العمل مقبولا إلا بالإخلاص والمتابعة. وحسن العمل يتم بأمرين: أحدهما أن يكون العمل في ظاهره على موافقة السنة، وهذا هو الذي يتضمنه حديث عائشة رضي الله عنها: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. والثاني أن يكون العمل في باطنه يقصد به وجه الله تعالى، كما تضمنه حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات. والله تعالى يقول: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وإذا قد يستغرب البعض كثرة الكلام على الإخلاص والتوحيد وترديده والتنبيه عليه، وما ذلك إلا لأن الكتب ما أنزلت والرسل ما أرسلت إلا لأجل التوحيد والتحذير من الشرك. وإذا خاف الشرك الأنبياء ومن بعدهم فخافه إبراهيم وخافه محمد صلى الله عليه وسلم على أصحابه، فمن يأمن البلاء بعدهم. وثمة آداب كثيرة للطالب من الإحسان للخلق وحسن الخلق معهم، والجود والكرم والسخاء ومكارم الأخلاق وطلاقة الوجه والحلم والصبر وملازمة الورع والخشوع والسكينة والوقار والتواضع والخضوع، ولبس أحسن الثياب حال الدرس، والتأدب بالآداب الشرعية حال حضور الدرس. وأهم شيء في ذلك تعظيم كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. ومن ذلك قول حماد بن زيد رحمه الله تعالى: كنا عند أيوب فسمع لغطا فقال: ما هذا اللغط؟ أما بلغهم أن رفع الصوت عند الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كرفع الصوت عليه في حال حياته. والله تعالى يقول: إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. والله تعالى يقول: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. وقال أبو سلمة الخزاعي: كان مالك بن أنس إذا أراد أن يخرج يحدث أصحابه: توضأ وضوء الصلاة ولبس أحسن ثيابه ولبس قميصيته ومشط لحيته، فقيل له في ذلك فقال: أوقر به حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذا ينبغي لطالب العلم الحذر من الحسد والرياء والإعجاب واحتقار وازدراء الناس، وإن كانوا دونه في الفهم والمنزلة بدرجات.
ويجتنب كثرة الضحك أو الإكثار من المزاح، فمن أكثر من شيء عرف به، والعلم كما هو معلوم لا يستطاع ولا ينال براحة الجسد، والعلم إذا أعطيته بعضك لم يعطيك شيئا، وإذا أعطيته كلك أعطاك بعضه. وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجساد، وصدق القائل لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى، فما قادت الآمال إلا لصابري. فهذه مقدمة لا بد منها في بيان العلم وفضله وأهميته، وبيان شيء من آداب طالب العلم، حتى تكون هذه المقدمة كالمدخل والتوطئة لشرح المقرر من مادة الحديث للمستوى الخامس من كلية الشريعة. ومن المعلوم أن المنهج المقرر في مادة الحديث للمستوى الخامس في كلية الشريعة هو أحاديث كتاب البيوع من كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ العلامة شيخ الإسلام أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن محمد بن علي بن أحمد الكناني العسقلاني المصري الشافعي المشهور بابن حجر العسقلاني، المولود في 22 من شهر شعبان سنة 73 و700 بمصر، والمتوفى سنة 52 و800 من الهجرة، وهو رحمه الله تعالى من الأئمة المحققين المشهورين بالعلم والتحقيق والاستقراء. وترجم له تلميذه السخاوي بترجمة مطولة مطبوعة اسماها الجواهر والدرر في ترجمة شيخ الإسلام ابن حجر. وأبان الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه بلوغ المرام عن سبب تأليفه لهذا الكتاب والمصطلحات التي استعملها الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في بلوغ المرام، فبين أن هذا الكتاب مختصر يشتمل على أصول الأدلة الحديثية للأحكام الشرعية، حرره رحمه الله تعالى تحريرا بالغا ليصير من يحفظه من بين أقرانه نابغا، حرره رحمه الله تعالى تحريرا بالغا ليصير من يحفظه من بين أقرانه نابغا. قال: يستعين به الطالب المبتدئ ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. ثم أبان بعد ذلك رحمه الله تعالى عن المصطلحات في الكتاب فقال: وقد بينت عقب كل حديث من أخرجه من الأئمة لإرادة نصح الأمة، فالمراد بالسبعة هم الإمام أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه، وبالستة من عدا الإمام أحمد وهم البخاري ومسلم وأصحاب السنن الأربعة، وبالخمسة من عدا البخاري ومسلما. قال: وقد أقول الأربعة وأحمد، وبالأربعة من عدا الثلاثة الأول، وبالثلاثة من عداهم والأخير، وبالمتفق عليه البخاري ومسلم. قال: وقد لا أذكر معهما غيرهما، وما عدا ذلك فهو مبين. وسميته بلوغ المرام من أدلة الأحكام. وهذه المصطلحات مصطلحات خاصة بالحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى، وإلا فإن صاحب كتاب منتقى الأخبار من أحاديث سيد الأخيار شيخ الحنابلة مجد الدين عبد السلام بن عبد الله ابن أبي القاسم الحراني المعروف بابن تيمية الجد، انتقى كتابه كما أبان في مقدمته من صحيحي البخاري ومسلم ومسند الإمام أحمد وجامع الترمذي وكتاب السنن لأبي داود والنسائي وابن ماجه، وقال: العلامة لما رواه البخاري ومسلم أخرجاه، ولبقيتهم الخمسة، ولهم سبعتهم رواه جماعة، ولأحمد مع البخاري ومسلم متفق عليه. فقد خالف الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في الصلاح المتفق عليه، فالحافظ ابن حجر أراد بالمتفق عليه
ما أخرجه الشيخان البخاري ومسلم. وأبو البركات أراد بمصطلح المتفق عليه ما أخرجه البخاري ومسلم والإمام أحمد رحمه الله تعالى. واصطلح ابن الأثير مجد الدين أبو السعادات المبارك بن محمد الجزري في كتابه جامع الأصول من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم على الستة، وهم البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي والإمام مالك في موطئه، ولم يذكر ابن ماجة وأحمد، وهو غير صاحب كتاب كامل في التاريخ. ولبلوغ المرام عدة شروح منها، وهو أولها البدر التمام في شرح بلوغ المرام من أدلة الأحكام للعلامة القاضي شرف الدين الحسين بن محمد المغربي. وكتاب سبل السلام في شرح بلوغ المرام من أدلة الأحكام للعلامة الأمير محمد بن إسماعيل الصنعاني، اختصره من شرح القاضي المغربي صاحب البدر التمام. ومن هذه الشروح أيضا شرح الشيخ العلامة عبد الله بن عبد الرحمن البسام رحمه الله تعالى. والشروح على بلوغ المرام كثيرة، وعند شرحنا للمنهج المطلوب نجمع إن شاء الله تعالى بين هذه الشروح وغيرها من المصنفات وكتب أهل العلم. وطريقتنا في هذا الشرح هي طريقة الشراح السابقين في الجملة، فنذكر أولا من خرج حديث الباب ودرجة الحديث، ثم نترجم لراوي الحديث ترجمة تشمل اسم الراوي ونسبه وكنيته ووفاته وشيئا من مناقبه رضي الله عنه ومن أخرج حديثه. ثم نشرح بعد ذلك ما يتعلق بغريب الحديث والمفردات الغريبة الواردة في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، اعتمادا في الجملة على كتب الشراح المتقدمين وكتب غريب الحديث واللغة. ثم نذكر بعد ذلك أهم مسائل حديث الباب وأقوال أهل العلم في كل مسألة، ثم أقوال المحققين من أهل العلم كشيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم وابن حجر وغيرهم. ثم نذكر بعد ذلك الأقوال مدعمين ذلك بإذن الله تعالى بالأدلة من نصوص الكتاب والسنة وأقوال الأئمة. فنسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. وهذه مقدمة لا بد فيها لطالب العلم أن يعرف العلم وآداب العلم وفضل العلم وما يتعلق بالعلم ومنزلته العظيمة في الشريعة. ثم بينا بعد ذلك ما يتعلق بالمنهج المطلوب في مقرر الحديث المستوى الخامس من كلية الشريعة، وأبنا بعد ذلك عن المصطلحات التي استعملها الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن على الجميع بالتوفيق والسداد والصلاح والهدى والرشاد، وهو المسؤول سبحانه وتعالى وحده لا شريك له. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.